السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله جميعا. مع طبعا بلغوا عني ولو آية لأخونا محمد حجازي. كنا نتمنى أن تكون هذه القصة قد جاءت قبلا حتى ننشرها مع الحلقة التي تكلم فيها الأخ محمد حجازي عن الربا. المهم أختنا من المغرب تقول أنها كانت تعيش حياة هادئة طيبة، فسبحان الله لا تدري كيف حتى أصبحت تريد بيتا، وبدأت تسمع لبعض المشايخ الذين قالوا أن الإنسان إذا كان يريد أن يستدين ربويا لأجل بيت فله ذلك. تقول وأنا كنت أريد أن أصدق هذا الكلام. تقول أنها استمعت إلى هذه الفتاوى وهي نفسها كانت ترغب في أن تصدق هذه الفتاوى، يعني قلبها مال وتريد شراء هذا البيت. تقول اشتريت بيتا بمال ربوي، وتقول أنها صاحبة منصب وتعمل في عمل مرموق جدا وراتبها جيد جدا. تقول لديهم سيارة العائلة، يعني سيارة زوجها، ولكن تقول سبحان الله بدأ الشيطان يوسوس لي وكأن شخصا أو شيطانا يمسك الريموت كنترول، جهاز التحكم هذا، ويتحكم بي. هكذا عبرت أختنا الكريمة. تقول بدأ هذا الوسواس حول السيارة، أن أشتري سيارة لي إلى آخره، فاشتريت السيارة بقرض ربوي كذلك. وتقول يا سبحان الله كيف أن المعاملة تمت في يوم واحد أو في ساعة واحدة. يعني معاملة الدين الاستدانة الربوية كانت سريعة جدا. لو أنها معاملة بمال حلال لربما طال الحال، الشيطان يسر وسهل وهيأ كما قالت الأخت الكريمة كل الظروف. تقول خلاص أمضيت الأوراق على الأوراق وكل شيء تم، وأخذت القرض واشتريت سيارة خاصة بي. تقول لي يا سبحان الله مر وقت وإذا بالكوارث تحل علي في بيتي، يعني خصام وشجار ومشاكل لا حصرة لها، حياة ضنكة تعيسة، لا أعلم من أين جاءتني هذه اللعنة، إنها لعنة الربا. سبحان الله. تضيف أختي الكريمة تقول عملنا حادث أنا وزوجي وابنتي وأخت زوجي. تقول كيف نجونا من الحادث الله وحده يعلم. وتقول لي سأرسل لك صورة السيارة وستندهشين كيف يخرج منها شخص حي. المهم تضيف أختي الكريمة أنها بعد فترة كذلك عانت من نزيف حاد. هذا النزيف يعني ألزمها المستشفى، وبعد هذا بدأت معاناة أخرى، حيث أنها مشكل صغير يعني كبر وكبر في العمل، إلى أن وجدت نفسها طردت من العمل. وتقول 0 دينار أو درهم في حسابي في البنك. تقول خرجت مفلسة تماما، وبدأت الويلات وهذه الديون المتراكمة لشراء البيت وشراء السيارة طبعا لم تعد موجودة، ومشاكل لا تنتهي. تقول أختنا الكريمة لزمت الاستغفار، وبدأت أموري كأنها تتحلحل شيئا فشيئا، ولكن لا يزال هذا الدين موجود. فتقول أنا الآن أفكر في أن أبيع البيت، وهذا ما اتفقنا عليه أنا وزوجي، غير أن أطراف من العائلة يرفضون ذلك. لكنها استشارتني وسألت هل أبيع البيت، وأنا أفكر في بيع البيت وشراء بيت بسيط متواضع، المهم أن ننهي موضوع الربا. فطبعا قلت لها استعجلي، لأن الموت قد يسبقنا قبل أن نغير وقبل أن نطهر ونتطهر من هذا الربا الخانق المسموم الذي يشل الحياة كلية، وهو حرب معلنة من الله ورسوله. كانت هذه همسة من أختنا من المغرب تشهد سبحان الله شهادة حية عن موضوع الربا. إن شاء الله في لقاء آخر سأروي أنا شهادة لشخص أعرفه حق المعرفة، وكيف كان وكيف أصبح بعدما تعامل بالربا. دمتم بخير مشاهدينا، السلام عليكم.